Mini pizza، بزاف ديال الناس الاخوان كيحصلوا فيها. Donc تبع معايا شنو كيفاش انك تصايبها في الدار بواحد الطريقة اللي سهلة وبسيطة، وكتجي فيها واحد الكمية اللي كثيرة بمواد اللي هي اقتصادية بزاف، وتقدروا انكم ديروا الحشوه اللي بغيتوها نتوما، داكشي اختياري ديالكم. تبع معايا باش نوريك الطريقه، ولا عجبك الفيديو خلي واحد القيمه، ما تخسر حتى شي حاجه، دير حركة ديال explore. في واحد الاناء غادي نضيفو كاس ونص ديال الدقيق ديال الفينو، غادي نزيدو عليها كاس ونص ديال الدقيق الابيض. من بعد الاخوان كنزيدو هنا البودره ديال الحليب، كنزيدو معلقه كبيرة، وكنزيدو معها الملحة، وهنا شوية ديال العسل والزعتر ديالنا باش نسمو. وهنا غادي نضيفو جوج معالق ديال زيت الزيتون. هنا من بعد الاخوان نشدو الخميره ديال الحلويات، نديروها في واحد الطبق، نزيدو عليها شوية ديال الماء، نخلطوها، نضيفوها على الدقيق، كنخلطو مزيان بالماء حتى ان القوام ديال العجينة كيولي لهذا الشكل. كندهنوها بالزيت ونخليوها ترتاح واحد المدة ديال نص ساعة. من بعد كنخرجوها الاخوان، نخويوها بداك الهواء اللي كيكون فيها، نقطعوها مرسيات اللي هي صغار على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، كنديرهم كويرات بهذه الطريقة هذه. من بعد الاخوان كنخليهم انهم يرتاحوا واحد المدة ديال ربع ساعة. هنا كنشدو هاد la sauce ديال الاخوان كتكون واجده، نضيفو لها الزيت، شوية ديال الزعتر وشوية ديال الملح، ونخلطوها كما كتشوفوا بهاد الطريقة هادي باش انها تكون واجده. هنا كما كتشوفوا كنرجعوا للعجينه، كنحاولوا اننا نسرحوها على سطح المطبخ بهاد الطريقة هادي كما كتشوفوا، حتى انها كتولي على شكل ديال البيتزا بهاد الطريقة هادي. فراه الطريقة راه سهلة الاخوان، تبعوا غير نفس الفيديو راه غادي تحصلوا على نفس النتيجة. Donc كما كتشوفوا كنشدوا داك الصوص كنديروها من الفوق. بالنسبة داكشي اللي غادي تعمروا بها الاخوان، فداكشي كيبقى اختياري، ديروا نتوما اي حاجة كانت عندكم في الدار، سواء الطون سواء الكفتة سواء اي حاجة كانت عندكم، فماشي مشكل الاخوان. المهم ان العجينة كتجي معكم مزيانه، donc هذا هو الاساس من هادشي هذا كامل. Donc كما كتشوفوا كنحاولوا اننا نديروها على هذا الشكل هذا، ديروا نتوما الحشوه اللي بغيتوها. هنا كندخلوا للفران الاخوان، كنشعلوا عليها من التحت والفوق، كنخليوها لمدة ديال 10 دقائق فقط، وكتوجد معنا. وهذه هي النتيجة، كتجي سهلة وبسيطة وبمقادير اللي هي اقتصادية، وكتوجد بواحد الكمية اللي هي كثيرة كما شفتوا. غير بديك الكمية ديال الدقائق قدرنا اننا نديروا 8 ديال القطع. بالصحة والراحة. ولا عجبك la vidéo خلي واحد القيمه، ما تخسر حتى شي حاجه، فوت عندي ال compte ديالي جديد ودير حركة ديال ال explore.